السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحباب في كل مكان، أنتم على موعد مع حكايات ولا في الأحلام. حكاية اليوم بعنوان دهاء الوزير ينقذ الملك. الحكاية لملك شاب يجلس على عرش مملكة كبيرة هو وزوجته السلطانة الجميلة، وكانت الأيام تسير في هدوء وهم في سعادة ومحبة. وفي ليلة من ليالي الشتاء انتفض الملك الشاب من نومه وهو في حالة فزع شديد، فلقد رأى في المنام أن العقد الذهبي الذي يزين رقبة زوجته السلطانة ينصهر فجأة وينغرس في جسدها فتسقط رأسها على الأرض، ثم يرى الأساور الذهبية في يدها تنصهر أيضا فتسقط كفوف يديها. فانتفض من فراشه مذعورا وطلب من الوزير أن يحضر له أفضل مفسر الأحلام في المملكة. فأتى الوزير بالمفسرين وحاولوا أن يخففوا من فزع الملك بناء على توصية الوزير، فلم يقتنع الملك بما قالوا وأمر بصرفهم، ثم أصدر قرارا بمنع لبس الحلي والزينة على كل نساء القصر وعلى زوجته السلطانة أيضا، وهي الأهم بالنسبة له. وعندما علمت السلطانة بالقرار ذهبت للملك وقالت له: يا سيدي، كيف تحرم السلطانة ونساء القصر من لبس الجواهر والحلي، ونساء المملكة يتمتعن بذلك، فهل أذنبت السلطانة وأذنب نساء القصر؟ فقام السلطان من مجلسه وتحسس رقبة السلطانة ومسك يدها وقال لها وهو حزين: حبيبتي، إنني أفعل ذلك من خوفي عليك. ثم ضمها إلى صدره. وبعد أن شعرت السلطانة بأن هناك أمرا ما في رأس الملك وهي دوما تثق في كل ما يفعل، انصرفت في هدوء. فأحس الملك بعد انصرافها بأن القرار قد أزعج حبيبته وقرة عينه السلطانة، فأصدر على الفور قرارا آخر بمنع نساء المملكة كلها من لبس الذهب وحلي الزينة. فأحدث هذا القرار ردة فعل كبيرة في المملكة، وامتنعت بعض زوجات التجار والأعيان في المملكة عن تنفيذ القرار، وبدأ التذمر والسخط وهاجت المدينة وتعالت أصوات الاحتجاجات، وبالغت بعض النساء في لبس الزينة والذهب لإظهار رفضهم التام للقرار الملكي. وعندما علم الملك الشاب بذلك غضب كثيرا، ثم أمر مستشاريه بالحضور للاجتماع، وبدأ النقاش، وأصبح الحضور بين مؤيد ومعارض للقرار. فقلب الملك نظره في الحاضرين فوقعت عينيه على الوزير العجوز الذي كان صامتا ولم يتكلم، فسأله الملك: لماذا لا تشاركنا الرأي أيها الوزير؟ فأجاب: يا صاحب الجلالة، إن هذا القرار كان ضد رغبات الناس ولن ينفذه الناس، وإذا عاقبنا من يرفض تنفيذه سنعاقب معظم سكان المملكة، وهذا أمر لا نملك القدرة على تنفيذه. فقال له الملك: هل تقصد التراجع وإلغاء القرار؟ فنظر الوزير للملك وأجاب بثقة: لا يا سيدي، إن تراجع جلالة الملك عن قراره يقلل من سلطانه وهيبته. فاحتار الملك وسأله: إذن ماذا أفعل؟ فابتسم الوزير ابتسامة ماكرة وقال: يا سيدي، الحل هو أن تصدر جلالتكم قرارا آخر يفسر القرار الأول،
وتكون صيغة القرار الثاني كالآتي: من ملك البلاد إلى أهل المملكة، إن قرار المنع الذي صدر بالأمس يطبق فقط على النساء الجميلات وصغار السن، لأنهن لا يحتجن لزينة، فجمالهن وشبابهن هو زينتهن. ويعفى من هذا القرار النساء القبيحات وكبيرات السن، فلهن كل الحرية في التزين بما يتاح لهن من الزينة والذهب، وذلك لحاجتهن إلى ستر قبحهن. انتهى. وصدر القرار، وما هي إلا ساعات قليلة حتى انتشر القرار الجديد بين الناس، فخلت الشوارع من المحتجين، وخلعت كل النساء الزينة والحلي، ونظرت كل واحدة منهن لنفسها على أنها شابة وجميلة، وعاد الهدوء لشوارع وطرقات المملكة من جديد. وهكذا أنقذ دهاء الوزير العجوز الملك الشاب من السقوط. وإلى هنا تنتهي الحكاية، وحتى نلتقي بمشيئة الله تعالى نترككم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.